بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم جميعا. اليوم سوف نتابع الفيديو الأول، وهذا هو الجزء الثاني على فقر الدم أو الأنيميا. وكذلك سوف أعطيكم وصفة باطل الكبد حلال. سوف تقول لماذا حلال؟ السبب هو هنا في أوروبا طبق مشهور عندهم، ولكن المسلمون لا يوجدونه دائما حلال إلا في بعض المتاجر المسلمين، ولكن بقليل وبسعر غالي، ويسمى هنا بباتي دو فوا أو ليفر باستاي باللغة الهولندية. ولكن لتحصلوا على هذه الوصفة لا بد من متابعة معي هذا الفيديو حتى نهايته لكي تعرفوا فوائده لفقر الدم. لقد أصبح الآن مرض الأنيميا من الأمراض الشائعة والتي تصيب الكبار والصغار، ومن أغلب أسبابه هو سوء التغذية وتناول الأطعمة الجاهزة الغير المفيدة أو الطبخ الغير صحي. إن فقر الدم مشكلة كبيرة التي تسيطر على الإنسان وتعوق نشاطه اليومي، ويؤدي هذا إلى قلة الصحة والضعف والقلق والصداع والدوخة وضعف والضغط وقلة التركيز ودقة القلب الغير منتظمة والتعب المستمر وقلة التنفس مع زيادة المرض وغيرها. وبهذه الأعراض جعلنا نشعر بضرورة الاهتمام بتناول غذاء صحي وسليم، لأن دواؤنا بين أيدينا، وكما يقول المثل لكل داء دواء. كبد الدجاج غنية بالبروتينات وحمض الفوليك وفيتامين بي 12 وغيرها من المعادن، وهي من أفضل الغذاء الذي يكافح فقر الدم. يحتوي على عناصر غذائية عديدة ومهمة، وهذا التوافر الغذائي الذي تحتويه كبد الدجاج يحتوي كذلك على معدن الحديد، والذي يعالج فقر الدم ويقي منه. أكله بانتظام يوميا هو الحل الجيد لمن يكافحون مع هذا المرض، ويجب أكلها بشكل مستمر، يعني أكل كل يوم قطعة صغيرة منها مشوية أو مطبوخة في الفران مع قطعة الفلفل الحلو والبصل والليمون، أو مدسوسة في سندويشات مع الباستا أو مع البيتزا للأطفال الذين لا يريدون الأكل الصحي. ولزيادة فوائدها يجب أكلها مع الفلفل الحلو الغني بفيتامين سي والحديد الذي يساهم في علاج هذا المرض. ولكبدة الدجاج فوائد أخرى للجسم، تقلل من الضغوطات النفسية والتوتر وتحسن الرؤية لاحتوائها على كثير من فيتامين A وغيرها، وتقوي المناعة وغير ذلك. ولكن الحظر من كثرة تناولها، تكثر من أكلها في يوم واحد، يعني يجب أكلها يوميا لكن بكمية قليلة، لأن المبالغة في أكلها يضر كثيرا الصحة. إنها مهمة للصحة، ولكن أكلها باعتدال، ويجب كذلك الحذر من شرائها. يجب أن تكون طازجة طرية، وتضع حينا عند شرائها في الثلاجة فورا لمدة قصيرة، أو وضعها في المجمد. والآن سوف نقوم بإعداد باتي كبد الدجاج، أو المسمى بالفرنسوية باتي دو فوا دو بولي. في الواقع هذه الوصفة عادة أوروبية، لهذا السبب لا يوجد هذه الباتي كبد الدجاج حلال للمسلمون الذين يسكنون في أوروبا. أصدقائي وأهلي طلبوا مني هذه الوصفة، وأنا أريد مشاركتها معكم جميعا، وأينما كنتم مرحبا بكم. الوصفة هي مصنوعة من كيلو كبد الدجاج الطازج، وبصلة عادية كبيرة، وبصلة متوسطة حمراء، وثلاثة إلى 4 فصوص من الثوم كبيرة الحجم مقطعين إلى قطع صغيرة، وملعقة صغيرة فلفل أبيض، وملعقة صغيرة من فلفل أسود، ونصف ملعقة صغيرة دلغار مطحون، أو بما يسمى في المغرب وبالخصوص في شمال المغرب يسمونه الرند، وقليل من الملح، وكأس من مكعب الدجاج، يعني مكعب الدجاج المذاب في كأس من الماء الساخن، و5 إلى 6 من أوراق الغار، وملعقة كبيرة من الزبدة. أولا ننظف الكبدة الدجاج بالماء البارد والخل، بعد أن نزيل لها الشحم والخيوط الزائدة فيها، نشطفها وتقطر من الماء، ونضع كيلو من كبد الدجاج المنظف في الطنجرة، ونضع عليها البصل المقطع بأشكاله مع الثوم والفلفل الأبيض والأسود والغار المطحون والملح
وملعقة كبيرة من الزبدة، ونصب عليها مرق الدجاج وأوراق الغار، ونضعه على النار هادئة مع التحريك من حين لآخره. يعني نحركها مرة مرة كما نقول بالمغربية. وحين يتم طبخها نزيل لها أوراق الغار، يعني أوراق الرند، تصفى من المرق وتحتفظ بالمرق. نضيف على الخليط ملعقة كبيرة الزبدة وملعقة من المرق، وتطحن جيدا حتى تصبح ناعمة جدا. يعني ملي طحنها يكون القوام ديالها رطب بزاف على شكل الزبدة أو المارغرين. نذوقها من الملح، وندهن قالب الفران على شكل ما تريدون بالزبدة، وتضع الخليط في القالب وترش عنها الفلفل الأسود، وتزينها بقطعة الفواكه كما تريدون أنتم، وتضعها في المبرد أو الثلاجة على مدة 6 ساعات أو أكثر، ومن بعد هذا الوقت ستصبح جاهزة للأكل. الأمر الذي يتعلق بكبد الدجاج فله فوائد عالية مثل الزنك والفوسفور وفيتامين هش المضاد للأكسدة، وفيتامين B5 تسمى بحمض البنتونيك المقاوم للإرهاق والخمول والكسل والشعور بالدوخة والتعب المتواصل. وكذلك كبد الدجاج يحتوي على فيتامين B12 والحديد الذي سوف يمد جسدك الذي يصيبه الوهن أو الضعف من ناحية نقص الفيتامينات والحديد، وخصوصا للأشخاص الذين يعانون من فقر الدم. أما من ناحية كبد الدجاج إنها صحية جدا جدا، ولكن الكبد والقوانص الدواجن لهم بعض الأضرار طبعا إذا أكلت منهم كثيرا. يعني لا يجب الإفراط في تناولها، يجب أكل منها إلا قطعة صغيرة من كبد الدجاج في اليوم، يعني أكلها كل يوم ولكن بكمية صغيرة، تحتوي مثلا على 20 جرام أو بالأكثر 30 جرام في اليوم، لأنها تحتوي كبد الدجاج على الدهون الذي يمنع على أصحاب أمراض القلب والسكر والضغط المرتفع. ولكن يمكن تجنب تلك أضرار الدهون طبعا بأكلها بقليل وبشكل وطريقة صحية. وكذلك يجب الانتباه عند شراء كبد الدجاج من الأسواق، يجب أن تكون طازجة وأن يتم حفظها في الثلاجة لاستعمالها خلال يوم أو يومين على الأكثر، لأنها سريعة التلف. ولكن إذا أردتم أن تحتفظوا بها لمدة طويلة فعليكم أن تضعوها في المجمد أو الفريزر، وهكذا سوف تظل سليمة لمدة 3 شهورا شهية طيبة. وأتمنى لكم الصحة الدائمة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.